السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا فصليتي وحربي هي ويا الباب 11 هدية. مرت ذيك الأيام عادية نفس الروتين، واليوم آخر امتحانات الكورس الثاني. قعدت وجاسم أخذني للمدرسة كالعادة. امتحنت كنت قاعدة أنا وعشر نحكي على الامتحان، وجت شذا تريد تحكي وياي بموضوع مهم حيل. هدير قولي شذا أنا آسفة وعلى اللي سويته بيك. هدير على شنو بالضبط؟ حددي. شذا أنا ذاك المرة من شفت الولد كان وياك حبيت استفسر، بس انتي فشلتيني قدام البنات، وانا حيل ضجت لين ظلني يضحكن، فقررت انتقم. ظليت اضايقك حتى قعدت وراك وسمعتك من تحكين ويا عشق على جاسم زوجك، وبغيتها صارت المشكلة وأستاذ حارث وقف وياك. أنا سويت صفحة ولد ودخلت على صفحة زوجك ودزيت له رسالة إنه أنتي تحبين واحد حتى أنتقم منك، والمحادثة كانت مزيفة أنا سويتها، بس بعدين عرفت إنه أنتي رحتي ضحية لغلطة مو أنتي غلطت. ندمت وهسه جاي أحصد نتيجة اللي سويته بيك، وأتمنى تسامحيني. هدية ليش شنو بيك؟ شذا شاكين عندي سرطان. هدير حبيبتي أنا مسامحتش، لأن أنتي مالك ذنب، قدر الله ما شاء الله ما شاء فعل. لا تحملين نفسك ذنب مو زين عليك. يلا مسحي دموعك، وإن شاء الله ماكو شي بيك. انطيني رقمك حتى نتواصل. شذا تضحك تدليلين، بس أمانة الله أبغيلي الذمة وحضنت هدية. هدية حبيبتي مبرية الذمة، يلا أنا أروح، زوجي إجا وترى بعدني عند وعدي إلك. شذا يا وعد. هدية أحاكي أخو ياخذك. شذا تضحك عندي واحد، بس خلي ضمان الاحتياط واجب. هدير تضحك طماعة، يلا باي. شذا بايات مال درج. هدير اجت شذا وحكت لي عن كل شي. صح بالبداية ضجت، بس بعدين من عرفت مريضة تعاطفت وياها حيل. مهما يكون هي إنسانة وجل من لا طلعت حبابة. أخذت رقمها وقلت لها على الوعد. هي ضحكت قلت لها باي، اندار وأشوف جاسم. يلا بس لا سمع جاسم. ايش بيك متفاجئة؟ عبالك شايفة جني؟ ترى أنا طلعت أدري قبل. ايش بيك متفاجئة؟ عبالك شايفة جني؟ ترى أنا أدري قبلك. هي اعترفت لي وأنا سامحتها ودزيتها عليك. هدية وسكتت ومشيت. قعدت بالسيارة أنا الدمعة بين عيون. ذكرت كل شي مر بي من انضربت ومن جاسم قاعد يحكي علي. حكى صاعد نازل كل شي مر علي برمشة عين. بس الماضي راح. وصلنا للبيت ونزلت جاسم. هدير شبيك احكي شي بي؟ ليش ساكتة؟ هدير بحزن شحكي جاسم. جاسم اي شي احكي، سكوتك جاي يموتني. هدير خلص العتاب بعد ما يفيد الحكي، وكشفت الحقيقة. عن نذلة كان اصعد فوق احضر الهدوم باكر ورانا سفر. جاسم. هدير اوقفي انا اسف، انا احبك كافي تعذيب. هدير عن أي تعذيب تحكي؟ ليش إيش سويت لك أنا؟ ما سويت شي، ما سويت مثل ما سويت أنت بيه. أنت قتلتني ولهسه آثار الضرب باقية بجسمي، وأنا ساكتة وأنت تجي تقلي تعذبيني. عن أي تعذيب تحكي؟ وعفته وصعدت أبكي. جاسم اليوم آخر يوم كان امتحانات. هدي وصلتها وحددت لي وقت أرجع عليها. أنا كنت 9:30 بالباب قاعد بالسيارة. جت بنية حكت وياي. طلعت زميلة هدير كانت ضايقة، حكت الموضوع من البداية للنهاية. أنا عصبت منها لأن بسببها مديت إيدي على هدية، بس سامحتها لمن عرفت بمرضها. طلبت منها تروح الهدية. هي راحت تحكي الهدية، وهدية عادي سامحتها توا دعن واندارت. شافتني وانصدمت، عبالها سمعت شي، بس ما تدري انه انا عرفت قبلها. بعدين درت بوعتلها بنظرة كلها حزن وانكسار. مشت صعدت بالسيارة. وصلنا وحكيت وياها بس هي ساكتة، واعترفت لها بس هي ظلت تبكي وتحكي على اللي سويته بيها. آخر شي صعدت فوق. أنا كرهت نفسي من وراء عملتي، ولأن سويت هيك بالأحبها وخسرتها بسبب عصبيتي، بس ما دام راح نروح هناك أسوي لها مفاجأة وصالحها. صعدت فوق وسمعت صوت بيت غرفتها. غسلت وطلعت رحت للغرفة مالتها. سمعت ماكو هدوء. شفتها نايمة بالقاع، وهي نايمة تشهق. شلتها من القاع ووديتها لغرفتي، نومتها على الشرباية، بستها من راسها وغطيتها، ونزلت حتى أسوي غدا. قعدت قليت بطاطا وسويت الطماطة وكملتهم وخليتهم بالفمن حتى لا يبردهم. صعدت شفتها بعدها نايمة، حضنتها ونمت. هدي صعدت فوق أبكي عن كل شي صار وياي. ما حسيت على روحي ونمت بالقاع. قعدت راسي يوجعني حيل، يمكن نتبكي هواي ونفسي تلعب. لقيت نفسي نايمة وجاسم حاضني، وأنا بالغرفة ركضت للحمام. اتقيأت وجاسم
حس علي لأن كان وأنا دفعت إيده بقوة وركضت للحمام. جاسم حضنت هدية ونمت، حسيت عليها من دفعة إيدي حاضنها وركضت للحمام. أنا رحت وراها، كانت تستفرغ، غسلت وجهها وطلعت. جاسم ها شلوني صرت؟ ها شلون صرتي؟ هدية مو زينة، طلعت روحي. جاسم اسم الله عليك يا روحي، هاي يجوز لأن كنتي نايمة بالقاع وانتي ما عندك مناعة، امشي نضرب أبرة حتى ترتاحين. هدية لا شكرا، ما يحتاج، هسه شوية وأصير زينة لا تخاف. جاسم راحتك حبيبتي. هدية وش وقت اروح البيت عمو وعمه؟ جاسم باكر ان شاء الله. هدية لا خلي اروح هسه بعد وقت الساعة ب 12. جاسم بس دنيا ظهر وحارة. هدية ما يخالف. جاسم يلا لعد امشي تحضري حتى نتغدى ونطلع. هدية محضرة كل شي وأنا بس ألبس عباتي وأجي. جاسم يلا أي تدللين. هدية رحت لبست الشال والعباية الإنارات والهدوم من البارحة محضرتهم، بس أريد أروح هالقد مشتاقة لأنا وعمي وعمتي. كملت كل شي ونزلت جوا، لقيت جاسم جاهز ينتظرني، أخذ الغراض مني ودخلت. أنا قبل سحبت إيدي وصعدت. جاسم هدية رادت ترجع البيت أهلي اليوم، وأنا ما حبيت أكسر بخاطرها، وافقت وهي صعدت فرحانة لأن راحت تروح. أنا هم صعدت فوق بدلت ونزلت وراي هدية، كانت لابسة عباية بس طالعة تخبط. أخذت منها الجنطة أخليها لورا، تعمدت أطخ إيدها بس هي سحبت إيدها. صعدت بالسيارة، أنا خليت الغراض وصعدت. شغلت أغنية الحسام الرسام بكلمة، كل كلمة أقصد هدية بيها، بس هي ماكو ولا يهمها. وقفت يم أسواق حتى أجيب الهدية وحلويات لأن ما ماكلة. ورجعت من الدوام وطريق طويل، نزلت رجعت كانت قعدت بالسيارة وجاسم اجى شغل أغنية وطلع أغنية. أنا عرفت يقصدها علي بس سويت نفسي ما درت بال أبد، ووقف يم أسواق ونزلت. أنا غيرت الأغنية وانتظرته يجي حتى يسمعها. طلع من الماركت وأنا شغلت الأغنية، هو اجى انطاني العلبة. جاسم هاك الحلويات اكلي، ما ماكله شي مو زين عليك. هدية شكرا. جاسم العفو. رجعت بالسيارة وكان هدية مطلع أغنية لإيهاب توفيق، عرفت كانت تقصدني بآخر شي. طلع مطلع من الأغنية، قلت لها شوفي هاي إلك المقطع مو كافي، ترى تعبت والله. هدية جاسم أفهم السكوت علامة رضا. هدية الله كريم. جاسم الله كله كرم. يلا ارتاحي انتي، الحكي وياك ضايع. هدية كنت أحكي ويا جاسم بس راسي حيل يوجعني ونفسي تلعب، بس سكتت نمت شوية بلكي أرتاح لحد ما نوصل للبيت. جاسم أباو على هدية ولازم أبطنها، وكان كانوا بها شي، كأنه بها شي. سألتها بيشي؟ هدية بلا بس شوية دوخة ولعبان نفس. جاسم اكلي شي حامض حتى تروح اللعبان نفس وارجع لي ورا تمددي. هدية بإيه رجعت لي ورا مثل ما قال جاسم ونمت. ما حسيت إلا من جاسم قعدني قال وصلنا. جاسم رجعت هدية لي ورا تمددت، وأنا باوع عليها شكلها أبد ما عاجبني، وجهها أصفر. نامت وأنا كل ساعة باوع عليها بالماية لحد ما وصلنا للناصرية. هدية ها وصلنا. جاسم اي حبيبتي يلا قوم. هدير اي قعدت. من وصلنا الناصرية وصلت بيت اهل جاسم، سوينا مفاجأة لهم، وكانت رنا تغسل الحوش. دقيت الباب، رنا منو؟ هدير. انا هدير. رنا كنت تغسل الحوش والباب اندقت، حكيت من ورا الباب طلعوا جاسم وهدير جاي. فتحت الباب ورحت حضنت هدير، وهي هم حضنتني. عبالك صارنا سنة ما مش شايفين هن كلهن 3 اشهر. ورحت سلمت على جاسم، كان يطبب الغراض ورزلنا لأن الصوت عالي. جاسم وصلنا للبيت أهلية وهدية. البيت أهلي وهدية، ودقت الباب وطلعت رنا وقعدت تتحضن. أنا رحت جبت الجنط وجت رنا سلمت علي، وأنا حكيت عليها لأن صوت عالي. بس أنا كذب مو على مود صوت عالي. غبت لأن هدية حضنت رنا قوي. حسدت رنا لأن حضنت من هدية وأنا واقف. قلت لهم يلا خلي نطب نسلم على أهلي جوا ولا. وأنا لا أبوي ولا أمي راحوا البيت جدي وأنا بقيت بالبيت. جاسم ها يصير خير، وإحنا جايين نطب للبيت جو أمي وأبوي، وإحنا سلمنا عليهم. أم جاسم هلا يما بجيتكم. أبو جاسم هلا بشموع بيتي، شلونكم يابا؟ هدية الحمد لله. عمي جاسم الحمد لله. أبو جاسم يلا لا تظلون واقفين بالباب، ادخلوا. ما متغداين لو نصب لكم غدا؟ متغداين لو نصب لكم غدا؟ هدية ولا عمي تسلم ما نشتهي. جاسم أنا ما أريد. أم جاسم يلا يما لعد اصعدوا لغرفتكم ارتاحوا. هدية إي عمه. وصلنا البيت عيالي، وكانت بس رنا بالبيت غسل الحوش لأن الدنيا عصر، وعمي وعمتي رايحين البيت جد جاسم متغدين ورايحين. وإحنا دخلنا، اجوا عمي وعمتي تتفاجئوا ورحبوا بينا
ورادوا يصبون أكل بس أنا ما ردت وجاسم ما راد. عمتي قالت روحوا ارتاحوا بغرفتكم. صعدنا فوق. أنا طبيت سبحت لأن كنت حيل تعبانة، وعلقت هدوم الجاسم بالحمام حتى يطب يسبح. نزلت قعدت يمانة وعمتي مشتاقة لهم. قعدنا نحكي سوالف عادية بس عمتي حكت وياي. جاسم يوم ما روحي الجاسم خليه ينزل يجيب عشاء من راس الشارع. هدير اي عمه. صعدت فوق شفت جاسم طالع من الحمام وجاي يمشط. قلت له جاسم ها يا عيون جاسم شبيك؟ هدير عمه تقول خليه يروح يجيب عشاء من الشارع. جاسم نزلت قعدت يمهم. شفت رنا وهدير وامي قاعدين يركض سوا، وضوعت على هدير. صار ليش قد ما شايف ضحكتها وغمازتها. رحت جبت عشاء من راس الشارع. طبيت للبيت. شفت البنات بالمطبخ. قلت قلبي على رنا نيالج بنت المحظوظة. أمك دعيت لك خوش دعاء، حتى حبيبتي مقابلتك وأنا نظرة ما محصل. انطيتهم الأكل ودخلت قعدت يم أبوي ورا شوية. البنات جابن الأكل وقعدنا سوا، بس هدية من شمت ريحة الأكل راحت استفرغت. أم جاسم يما شبيهة مرتك؟ جاسم يمكن معدتها جايسها برد. هدية عمه ما بيها شي بس معدتي مستبردة من السبلت لأن ما عندي مناعة. جاسم أي يما تعاي أكل. هدية قعدت آكل شوية شوية لين ما اشتهي. وشنا لما معي وصلناها ورنا قعدت تحكي لي عن أخت حارث لين عدها تواصل وياها، وأنه مرة سمعت صوت حارث يمها يحكي. هدير انشبي ليس هدير انتي تحبيه أكيد. رنا انشبي لي سمعت جاسم ويصير ذبحنا بالفلس. هدير تضحك. أنا أروح أنام تعبانة صار ساعة 10 وإحنا بس نلغي يلا تصبحين على خير. رنا أجمعين جاسم كملنا عشاء وشربت شاي وصعدت بالغرفة. ورنا هدية يصنع المواعين جوا. أنا صعدت أتصفح بالفيس. وجتي هدية وقفت على الماية قاعدة تخلي دهن ليديها والوجه، وحتى نامت على الشرباية. أنا سويت نفسي ما مهتم بس هي حكت. هدية بس شوية آخذ الغطا. جاسم انتظرتها تنام حتى أحضنها وأنام بس ماكو مانع. أنا سلمت أمري لله ونمت. حسيت بالليل عليها حضنتني. أنا هم حضنتها ونمت. ما قعدت إلا ب8 بس هي كانت بعدها نايمة. بستها من قصتها وقلت لها أحبك. ونزلت جوا صبحت عليهم ومنا سوت لنا ضيوف. أم جاسم يما وين مايتك؟ جاسم يما نايمة تعبانة. أم جاسم أنا ما عاجبني شكلها وجهها أصفر ما جاي تاكل. رنا أنا رايحة قعدها. قعد جاسم وأمي يحشون وأنا صعدت فوق أقعد. بس شفت ورحت الجاسم وأمي